कहाँ गए मुनीर साहब मेरे दत्थे लेके अभी पहुंचे नहीं। जिस रफ्तार से हमारे दत्थे बढ़ रहे हैं आपको मजदूर रखना पड़ेगा साहब। आयात कुरानी का हमको अलग रखें एक तरफ। ठीक है, आज का दर्स قبل أن أبدأ بدرس اليوم لا بد من إتمام الموضوع الذي كنا نتحدث فيه البارحة. كان الحديث البارحة يدور حول ما يقوله القرآن الكريم وما يقوله الكتاب المقدس والمؤرخون، وقد قرأت عليكم بعض الآيات من القرآن الكريم في هذا الصدد، ولكن قبل الرجوع إلى هذا الموضوع أريد أن أشرح ما هو الدور الذي لعبه الكتاب المقدس في إبراز سوانح موسى عليه السلام وإحياء النقوش المندثرة وترسيخ الحكاية في الأذهان. और एक कहानी जहनों में तामीर करने में बाइबल ने क्या किरदार अदा किया है। इजिप्टोलॉजिस्ट علماء الآثار المصرية الذين يقرؤون تاريخ مصر من خلال الآثار فإن بياناتهم جديرة بالثقة إلى حد كبير، لأنهم قرأوا مما هو مكتوب وبناء عليه رسموا مشهدا تاريخيا، وليس لهذه المشاهد التاريخية أدنى علاقة مع سوانح موسى عليه السلام، لأنه لا يوجد في تلك المادة التاريخية كلها أي ذكر لمواجهة بين موسى وفرعون، بل إن ذكر إسرائيل أيضا وجد للمرة الأولى في زمن من فتح، وإلا فلا يوجد ذكر إسرائيل أيضا. إذن فمن ناحية هناك نظرية يتبناها علماء الآثار المصرية، هي نظرية علمية وهي مقبولة إلى حد ما فقط، لأنها قضية متفق عليها بين علماء التاريخ كلهم بأن المصريين لم يكونوا عادلين في تدوين تاريخهم، إذ كانوا يسترون كل فشل الفراعنة وخيبة آمالهم، وكانوا يحجبون كل حادث مهين لهم، وكانوا يبرزون كل انتصاراتهم بشكل خاص. لذا فإن هذا التاريخ لا يعتد به في هذا الشأن. فإذا لم يذكر موسى وأصحابه ومواجهتهم فسبب ذلك واضح في رأيهم، और हर कामयाबी को बढ़ाकर बयान किया करते थे, इसलिए इस हद तक ये नाकाबिल एतबार है, इससे ज़्यादा नहीं। وهو أن كبرهم ما كان يسمح لهم أن يهتموا بقول مندوب العبيد أو زعيمهم أي موسى عليه السلام. عليكم أن تعتقوا العبيد كلهم. فلماذا نذكر هذا الأمر البسيط في تاريخنا العظيم فيهملون ذكره، خصوصا إذا كان قد هزم بيده ملك من ملوكهم، فعندها لن يذكروا هذا إطلاقا. هذا ما يستنتجه المؤرخون لعدم ورود هذا الذكر، ولكنهم لا يستندون إلى الكتاب المقدس بصدد عصور الفراعنة التي تذكر تباعا، مثل أن يذكروا أن فلانا كان ابن فلان وعاش كذا من السنين، بل يستندون في ذلك إلى الألواح الأثرية. لذا يقولون نحن نقبل هذا الجزء إلى حد ما، بل ملزمون بقبوله، لأن هذه الصور مكتملة مترابطة بوجه عام رغم بعض التشويه.
وحيثما يوجد تشويه يقول علماء الآثار المصرية أنفسهم أن الملك الفلاني حكم من 10 إلى 11 عاما أو من 10 إلى 12 عاما، يطرأ التشويه من حيث الأعمار، حيث يدور الحديث حول عمر رامسيس الثاني عند اعتلائه العرش. يقال بوجه عام بأنه اعتلى العرش حين كان عمره 29 عاما، ولكن هناك عالما آخر وهو أيضا موثوق به وخبير يؤكد أن عمره كان 18 عاما، ويقول إنه لم يكن كبير السن إلى هذا الحد، بل كان أميرا شابا عندما اعتلى العرش. تمام مؤرخين कमो बेश इस बात पर इत्तेफाक करते हैं. وهذا ما يتفق عليه العلماء كلهم. وهناك من يستندون إلى ما جاء في الكتاب المقدس ويقولون بأن موسى إما ولد في بداية عهد رامسيس أو في بداية عهد سيتي، فهذا أمر متفق عليه. وفيما يتعلق بزمن خروجه فهناك إمكانيتان جديرتان بالثقة، وهذا ما يقوله العلماء جميعا، فيقولون بأنه إذا كان ولد في زمن السيتي فلا بد أن تكون المواجهة قد حدثت في زمن رامسيس وكانت طويلة. ولكن فترة الخروج المذكورة في الكتاب المقدس لا تصل إلى زمن منفتح، لذا هناك فريق كبير ويفوق الآخرين أهمية يقول بأنه ولد في عصر السيتي وتصدى لرامسيس في عصر सेटी के ज़माने में जो रामसीस भी कहते हैं हम उसको, وخرج من هناك في العصر نفسه. ولكن الجميع يقولون إن رامسيس يتخلل هذا العصر حتما ولا يمكن تحاشيه. ويقول الفريق الآخر بأنه ولد في بداية عصر رامسيس وعاش رامسيس 67 عاما، ثم عاد موسى وحدثت المواجهة في زمن منفتح. فهاتان الصورتان واضحتان ومتقابلتان، ومسؤولية خلق التشويه تقع على الكتاب المقدس. فيما يتعلق بالألواح هناك اختلاف بسيط بين السنين المذكورة في الألواح، ولكن ليس هناك تضارب، بمعنى أن مضامينها ليست متضاربة، ولكن حيثما اعتمد المؤرخون على الكتاب المقدس تعثروا. أما الخطأ الذي ارتكبه علماء الآثار المصرية فهو أن جعلوا علومهم خاضعة للكتاب المقدس وقبلوا بياناته من أجل الاستفادة وتحديد زمن موسى، ووقعوا في ورطة تعذر عليهم الخروج منها. ولكن ليس منهم أحد يقبل بيانات الكتاب المقدس كاملة، فيضطرون إلى أن يقبلوا بعضها ويتركوا بعضها الآخر، لأن هناك تناقضات كثيرة في الكتاب المقدس، إذ إن غرق فرعون مذكور في الكتاب المقدس بوضوح. ولكن لم تذكر فيه هذه المواجهات. فرعون के गरक होने के वाकया का जो बाइबल में बड़ा वाज़ेह जिक्र है, वो इतनी ऑथेंटिक किताब थी तो उसका فإذا كان هذا كتابا موثوقا به إلى هذا الحد فلماذا لم يذكرها إلا بصورة عامة؟ मुकाबला करने वाला موازنة करने वाला मुसन्निफ है. هناك مؤلف اسمه بوكاي يقارن بين القرآن والكتاب المقدس ويقول في النهاية الكلام نفسه، ولكنهم يهملون هذا الذكر، والسبب في ذلك أنهم مضطرون ولا يجدون حيلة. التاريخ الموثوق به عن ذلك الزمن لا يذكر غرق أي فرعون، فمن الممكن أن يكون قد غرق ولكن لم يذكر ذلك. ولكن من كان ذلك الغريق؟ إذا كان الغريق هو رامسيس فكيف احتفظ بتاريخ رامسيس بالكامل بعده؟ يمكن غض الطرف عن حادث الغرق، بمعنى أنه يمكن ألا يذكر حادث الغرق في التاريخ،
ولكن وقت خروج موسى الذي يذكرونه يبين أن موسى كان قد خرج من قبل في حياة رعمسيس، فأن لفرعون الغارق من قبل أن يحكم إلى 20 أو 25 عاما، ومع ذلك يدون التاريخ باستمرار. ثم لماذا لا يقوم مقامه من خلفه في ذلك الوقت، بل يقوم بعد 20 أو 30 سنة، فيتبين عن رعمسيس بكل وضوح ويثبت بكل تأكيد بفحص جثته أن ذلك الفرعون كان متقدما في السن ويعاني من الأمراض. يتبين من الفحوص التي قام بها الأطباء أن أعراض تصلب الشرايين كانت متفاقمة فيه. إن فترته الأخيرة قد انقضت في حالة يرثى لها، لأنه قد طرأت على حكومته حالة انحطاط بسرعة هائلة، وكان مصابا في السنوات الأخيرة من عمره بأمراض الأسنان. وبقدر ما فحص المحققون والعلماء توصلوا بسببها إلى نتيجة أنه كان مصابا بمرض شديد جدا في أسنانه. وعندما فحص العلماء القضية بعمق أكثر توصلوا إلى نتيجة أن مرض الأسنان هذا كان خطيرا جدا حيث مات به. الأشعة السينية التي أخذت لجثته وأسنانه كشفت أن موته كان طبيعيا حين كان عمره يقارب 95 أو 100 عام، فأن لنا أن نعتبره غارقا وأين نغرقه؟ هذه هي المشكلة. لذا فإن الباحثين يغضون الطرف عما ورد في التوراة عن الغرق، والمؤرخون كلهم مضطرون ليعتبروا ذلك غير صحيح، أي الغرق. وإذا اعتبروا ذلك غير صحيح فلا يبقى دليل للاعتماد على الكتاب المقدس حين يلاحظ فيه تعارض داخلي. وقد قبلوا من دون دليل أنه ولد في زمن فرعون ومات في زمن فرعون آخر. هذا ما يربك الأذهان. إذا كان قد ولد في زمن السيتي لا يستطيع أن يصل إلى زمن من فتح بحال من الأحوال حسب ما ورد في الكتاب المقدس، لذا يضطرون ليعيدوه ليتصدى لرعمسيس رمسيس से मुकाबला करवाने पर। أما القائلون بزمن فتح فمضطرون ليقولوا بولادته في زمن رعمسيس حتى يصل إلى زمن فرعون المقبل. هذه كلها مشاكل خلقها الكتاب المقدس، والذين يتبعونه يواجهون مغبة ذلك. والآن أعود إلى بيان الكتاب المقدس وسأذكر ما هي المشاكل التي خلقها للمؤرخين. ولو وردت مثل هذه الأمور في القرآن الكريم لقامت القيام ولقالوا انظروا الآن إن تاريخ مصر يكذب القرآن، وهذا كلام يتعارض فيما بينه ويدعي ما لا يمكن للعقل أن يقبله بحال من الأحوال، إذ يقول بأنه من ذهن محمد صلى الله عليه وسلم، ولكنهم حين يتحدثون عن الكتاب المقدس يقبلون كل شيء مغمضين العيون وضاربين بمقتضى التقوى عرض الحائط. وإذا نقدوه أيضا ينقدونه نقدا خفيفا فقط، ثم يتقدمون ليهاجموا القرآن الكريم كالوحوش الضارية. والآن أضع أمامكم ما قاله الكتاب المقدس وقد أعرضوا عنه. يقول الكتاب المقدس: ذهب رجل من بيت لاوي وأخذ بنت لاوي فحبلت المرأة ولدت ابنا، ولما رأته أنه حسن خبأته 3 أشهر. هذا ذكر أم موسى. ولما لم يمكنها أن تخبئه بعد أخذت له صفة من البردي وطلته بالحمر والزفت ووضعت فيه ووضعت الفاء في النهر. هذا البياض القرآن الكريم لأنها تؤثر فيه الماء وألقته في اليم ليراه الناس عائما. أما إذا كان بين الحلفاء فكيف يمكن أن يراه الناس أصلا؟ يمكن أن لا يراه الناس إلى 10 أيام مثلا، وبالتالي يموت الولد هناك. كيف فهمت وأيقنت أنها إذا وضعته في الحلفاء ستأتي بنت فرعون وستراه في الحال أو سيراه غيرها؟ يقول القرآن الكريم: إنه لم يكن هناك شيء مثل الحلفاء، بل كانت قد أمرت أن تلقيه في اليم في التابوت ليراه الجميع وينتبه إليه ويلتقطه الناس إذا وصل إلى الشاطئ فضولا منهم
ليروا ما هذا الشيء العام. هذا أمر طبيعي جدا. ثم يقول الكتاب المقدس: وقفت أخته من بعيد لتعرف ماذا يفعل به، فنزلت ابنة فرعون إلى النهر لتغتسل. كل هذه الأمور جديرة بالنظر فيها، ولكنني أتركها جانبا حاليا. يذكر الكتاب المقدس البنت، وهذا ليس مستحيلا ولا أرى مانعا في قبوله من حيث العقل، لأن القرآن الكريم يذكر امرأة فرعون التي قالت: يمكن أن نتخذه ولدا. وبيان الكتاب المقدس المذكور على لا يعارض القرآن، إذ ليس ضروريا أن تذهب امرأة فرعون إلى شاطئ البحر للاغتسال، لأن ذلك بعيد عن الفهم، غير أنه من الممكن أن تكون الجواري أو نساء القصر قد وجدناه، وليس بعيدا عقلا أن تكون بعض الأماكن مخصصة لأفراد العائلة المالكة، ولكني أميل إلى أن الجواري ذهبن إلى هناك، إذ يمكن أن يكون قد ذهبنا للتنزه هناك وللاغتسال، وفي ذلك الوقت رأت التابوت وسلمته لأمها، ورقت له أمها، فقالت كما يقول القرآن الكريم بأننا سنتخذه ولدا، وقالت بأنه سيكون قرة أعين لنا. عندما نصل إلى هذه الآية سأقرأ عليكم تفسيرها بالتفصيل. أما الآن فسأستمر فيما يقوله الكتاب المقدس. ثم جاءت الأم وتمت قضية الرضاعة، فكل هذه الأمور لا تتعارض مع القرآن الكريم حتى نبرزها بوجه خاص. ثم يتطرق الحديث إلى موضوع آخر، وحدث في تلك الأيام لما كبر موسى أنه خرج إلى إخوته لينظر في أثقالهم، فرأى رجلا مصريا يضرب رجلا عبرانيا من إخوته. يبدو هنا أنه خرج أول مرة ورأى أثقالهم ورأى عبرانيا يضرب. هذا فرق بين بيان القرآن وبيان الكتاب المقدس. هذا الحادث الذي يبينه الكتاب المقدس قد حدث قبله بيوم حسب بيان القرآن الكريم، فهناك حادثان منفصلان. ففي الحادث الأول أيضا ذكر خصام شخص من قوم موسى مع شخص كان من قوم عدو مشترك، आपके मुश्तरका दुश्मन यानी फिरौनियों أي من قوم فرعون. ثم حدث الحادث نفسه في اليوم التالي أيضا، أن شخصا من قوم موسى كان يقاتل شخصا من قوم عدو. يقول الكتاب المقدس إن القتال في اليوم الأول كان مع العدو، وفي اليوم الثاني كان إسرائيليان يقتتلان. وقوله هذا ضعيف مقابل القرآن الكريم، لأنه يقول إن إسرائيليا كان قد هدد موسى. إذا كان هذا إسرائيليا حسب قول الكتاب المقدس وقال بأنك فاعل اليوم أيضا ما فعلته البارحة ونريد أن تكون جبارا، فكيف له أن يهدد موسى وهو من قوم؟ وما كان لموسى عليه السلام أيضا أن يضطرب ويقلق بعد اطلاعه على أنه من قومه. ثانيا، عندما تدخل موسى في قضية العدو قال ذلك الرجل من قوم العدو إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض، وقد فعلت ما فعلت البارحة. عندها قلق موسى نظرا إلى أن العدو صار على علم بالموضوع، وما كان يظنه سرا قد علمه الجميع، والعدو أيضا، وهذا كان أمرا خطيرا. عندها اختفى لبعض الوقت، وأخبره المخبر أن هناك إشاعات منتشرة كما يبين القرآن الكريم أن فرعون يريد أن يقتلك، لذا فاخرج من هنا. أما الكتاب المقدس فيقول فرأى رجلا مصريا يضرب رجلا عبرانيا من إخوته، فالتفت إلى هنا وهناك ورأى أن ليس أحد، فقتل المصري وطمره في الرمل. هذه إشارة إلى ما جاء في القرآن الكريم، خائفا يترقب، ولكن القرآن يبين ذلك فيما بعد،
فكان موسى قلقا ألا يراه أحد، وكان ينظر إلى هنا وهناك متخفيا حين خرج في اليوم الثاني، حين كان الخبر قد انتشر، أي حين كان مزمعا على الخروج وكان يترقب ألا ينظره أحد. كان الناس حين ذاك في حالة شبه نوم. فهذا الحادث لم يحدث في اليوم الأول، ولكن الكتاب المقدس يقول كأنه حدث في اليوم الأول، ويقول ثم خرج في اليوم الثاني وإذا رجلان عبرانيان يتخاصمان، فقال للمذنب لماذا تضرب صاحبك؟ قال من جعلك رئيسا وقاضيا علينا؟ أمفتكر أنت بقتلي كما قتلت المصري؟ فهنا قد نسب الكتاب المقدس التهديد إلى أهل قوم موسى، والمعتدي الذي نصره موسى هو الذي يهدد ويقول أتريد أن تقتلني كما قتلت شخصا بالأمس؟ هل هذا يبدو أقرب إلى القياس أم لا؟ إذا كان هناك مواجهة بين القومين، يبدو أنه كان هناك تيار عام جار في بني إسرائيل في ذلك الزمن ضد الفراعنة في مصر، فعندما تجري المعارك بين مختلفة يواسي الناس فيما بينهم. وعندما تدخل موسى بحق رجل من قومه ظن أن الشاهد الوحيد هو هذا الشخص ولا يوجد شاهد غيره، لذا لن ينتشر الخبر. ولكن يبدو أن هذا الشخص كان شريرا ومتمردا فأذاع الخبر، لأن القرآن الكريم لم يذكر التمر في الرمل، مما يبين بصراحة أن القتل قد صار معلوما وتم التحقيق في الموضوع. والذي ساعده موسى يكون قد شهد ضده، لأن القرآن يذكره كشخص متمرد شرير، فقد تشاجر في اليوم التالي مع شخص آخر ونادى موسى للمساعدة، والمصري الآخر كان قد علم لأن الحادث كان قد صار معروفا. لم يعرف موسى عن سيرة ذلك الرجل من قبل. لقد تقدم موسى لمساعدة شخص كان من قومه، فقال هذا الرجل على مهلك، أتريد أن تكون جبارا وتريد أن تقتلني كما قتلت بالأمس؟ فالحادث كما ذكره القرآن الكريم أقرب إلى الفهم والعقل. عندها علم موسى بأن الموضوع قد صار معروفا لدى الناس، فيبدو أن موسى في هذه الفترة كان يخرج بكثير من الحيطة والحذر مترقبا هنا وهناك. والآن اسمعوا عن حادث يتعلق بمدين. سأذكر لكم لاحقا ما أستنبطه من حيث التاريخ، ولكن أقص لكم القصة كاملة أولا لكي يعلم الذين لديهم إلمام أكثر بهذه الأمور وهم مشتركون في هذا الدرس حديثنا بوضوح أكثر. إن هجرة موسى الأولى كانت بعد هذا الحادث حسب الكتاب المقدس والقرآن أيضا، فكلاهما متفق على ذلك أنه قد سافر إلى مديان أو مدين، وهناك لجأ عند أحد اسمه راويل، وقد ذكر له اسم آخر أيضا في مكان آخر. وهناك تناقض في الكتاب المقدس في هذا الصدد. هناك تناقض في الكتاب المقدس في هذا الصدد، فيذكر الكتاب المقدس اسم حامي موسى يسرون، وفي مكان آخر يقول بأن اسمه كان راويل، أو من الممكن أن يكون له كلا الاسمين معا. فلا حاجة لنا أن نثير هذا التناقض، فقد وصل موسى في تلك الأرض، كان جالسا هناك تحت ظل الأشجار حين رأى فتاتين حسب بيان القرآن الكريم، وكانتا تنتظران دورهما للسقي. أما الكتاب المقدس فيقول بأنهن كن 7 وما كن ينتظرن دورهن، بل كن يملأن قربهن ليسقين الشيء. ثم أتى الرعاة بعد ذلك. سأقص عليكم ذلك من الكتاب المقدس نفسه، فقد جاء فيه وجلس عند البئر، وكان لكاهن مديان 7 بنات،
فأتينا واستقينا وملأنا الأجران ليسقين غنم أبيهن فأتى الرعاة وطردوهن. क्या चीज़ है कटरा? अच्छा, पंजाबी भी लिखा है। अंदाजा है कि गोड़ा सा बनाया हो, तब जा टोया खोदे हुए। हाँ ठीक है ठीक है, पानी पिलाने के लिए जानवर को। हाँ فأتى الرعاة وطردوهن. कटरे कहते हैं, नहीं चला छड़ दो, कटरा कहते हैं। يبين أمير المؤمنين كلمة باللغة البنجابية कटरा या कटरा, هذه कटरा है, ऐसे भी कटरा ही लिखे है, वही होएगा। पंजाबी जुबान बड़ी कदीम है। ताकि अपने बाप की भेड़ बकरियों को पिलाएं। يقول فأتى الرعاة وطردوهن فنهض موسى وأنجدهن وسقى غنمهن. लेकिन मूसा खड़ा हो गया और उसने उनकी मदद की और उनकी भेड़ बकरियों को पानी पिलाया। أما القرآن الكريم فيقول بأنهن انتظرنا وقلنا في نفوسهن بأنهم رجال وقد يكونون أشرار أيضا فالأفضل أن ننتظر. وهذا كلام معقول تماما وجدير بالقبول، ولكن القول بأن شخصا أجنبيا طرد الرعاة جميعا فورا فلا يبدو جديرا بالقبول، ولكنه أمر ثانوي على أي حال. يقول الكتاب المقدس فنهض موسى وأنجدهن وسقى غنمهن، مع أنه قد سبق حسب قول الكتاب المقدس أنهن أخذن الماء من ذلك المكان في الأجرار وكان بإمكانهن أن يسقين الأغنام، ولكن القرآن يذكر أن المورد كان مزدحما بالرجال والفتيات لم يردن الاقتحام في الازدحام، وهذا معقول تماما. ثم يقول القرآن فجاءته إحداهما تمشي على استحياء، والمعلوم أن الفتيات ذوات الحياء والحشمة لا يردن مزاحمة الرجال أيا كان، قساة وأشرارا أم غيرهم. فهذا البيان القرآني مؤدب جدا ويطابق فطرة الإنسان. وعندما وصلنا إلى أبيهن رعوئيل، أو قد يكون اسمه يثرون، ومن الممكن أن يكون رعوئيل اسم منصب، الله أعلم. سألهن كيف عدتن بهذه السرعة؟ قلنا شخص مصري أنقذنا من الرعاة، فقال لبناته وأين هو؟ لماذا تركتن الرجل؟ ادعونه ليأكل طعاما. فارتضى موسى أن يسكن مع الرجل، فأعطى موسى صفورة ابنته فولدت ابنا فدعا اسمه جرشوم، لأنه قال كنت نذيرا في أرض غريبة، وحدث في تلك الأيام الكثيرة أن ملك مصر مات. هذا هو الأمر الأساسي الذي يجب الانتباه إليه. الملك الذي هاجر موسى في زمنه قد مات، وإلى ذلك الحين كان موسى يرعى أغنام حميه. وإذا كان الملك الذي هاجر في زمنه هو رعمسيس لاختلف الأمر. أما إذا كان ذلك هو الملك الأول الذي ولد موسى في زمنه فاسم ذلك الملك هو سيتي. فإذا كان قد ولد في زمن سيتي وفي زمنه هاجر من هناك، لكان عمره 9 سنوات حين خاصم وقتل مصريا. ثم تمتد فترة الهجرة إلى أن حكم رعمسيس إلى 67 عاما، ثم تلوح إمكانية العودة، فيكون الأمر حسب النظرية الأولى أنه ولد في زمن السيتي وهاجر في زمنه أيضا. या दूसरी सूरत में मौरखीन ये ज़्यादा पसंद करते हैं ثم عاد بعد موت السيتي.
وهذه الفترة وجيزة جدا حيث يتعارض مع حساب آخر ذكر في الكتاب المقدس. إن سيتي حكم 10 سنوات على أكثر تقدير، وقد حكم عند البعض 11 سنة إلى 15 سنة، فلنقل 15 سنة، ولم تزدد فترة حكمه على 15 عاما على أي حال. ويقول البعض إن موسى ولد بعد تولي سيتي الحكم، فلو قبلنا ذلك لثبتت هجرة موسى الأولى في زمن سيتي قبل موته حتما، وهذا يعني أنه كان ابن 8 أو 9 سنوات على أكثر تقدير، بمعنى أنه هاجر في ذلك الزمن بهذا العمر وذهب وحده وتشاجر مع الرعاة، ولكن من سيقبل ذلك؟ ثم يقال بأنه تزوج أيضا في الفترة نفسها، وبذلك تصبح الحكاية كلها خيالية. وإذا كان الملك قد عند ذاك هو السيتي، فكم يمكن أن يكون عمره عند موته؟ إذ يمتد حكمه إلى 60 أو 70 عاما، لأن هذا الحادث حدث حسب الكتاب المقدس حين كان عمر موسى حوالي 80 عاما، حين أخبره الله تعالى أن الملك قد مات. فهل بقي السيتي حيا إلى ذلك الوقت؟ إذا كان قد هاجر في زمن سيتي فسيمتد عمر سيتي على فترة حكم رامسيس كلها. لذا فالذين يقولون بأنه ولد في زمن سيتي وهاجر في عهده وعاد في زمن رامسيس يعتبرون حدوث ذلك بعد موت سيتي، ويأخذون هذه الفكرة من الكتاب المقدس ويقدمون أقوالا متضاربة منها، إذ لا يمكن قبول أمرين متضاربين في وقت واحد. لذا هذا الأمر يصبح خارج البحث نهائيا. والآن ننطلق إلى نقطة أخرى، وهي أن موسى ولد في زمن رامسيس، وإذا كان الأمر كذلك فكم كان عمر رامسيس آنذاك؟ أنا شخصيا أميل إلى الفكرة التي تقول إنه ولد حين كان عمر رامسيس 18 عاما، فهي أقرب إلى القبول، لأن هناك من يقول بأنه كان شابا قويا، لذا لا يمكن أن يبين أنه كان في مرحلة متقدمة من السن حينذاك. فولد موسى عليه السلام حين كان عمر رامسيس 18 عاما. 18 साल की उम्र में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ पैदा हुए। يقول البعض بأن رامسيس اعتلى العرش عام 1291 قبل الميلاد، ويقول البعض الآخر إن ذلك كان عام 1292 قبل الميلاد، كما يقولون إن عمره عندئذ كان 18 عاما، ويقال بأن موسى ولد في عام 1292 قبل الميلاد. وبناء على ذلك يبدو أن الأقرب إلى القياس أنه ولد عندما وصل رامسيس إلى سدة الحكم ومضى على حكمه عام، حيث نفذ قوانين جديدة وأمر بقتل الأولاد في هذه الفترة، أي بعد عام تقريبا من توليه الحكم. فالرواية القائلة ب 1291 تبدو الأقرب إلى الفهم. وقد هاجر موسى حين كان عمره يقارب 25 أو 30 عاما حسب ما ورد في الكتاب المقدس، وهذا يمكن قبوله. إن ولادته في زمن رامسيس ووصوله سن البلوغ والمبارزة في زمنه وقتل الأعداء وكل ذلك لا يمكن إلا إذا كان عمره يقارب 25 عاما، فحينها يصل الشاب قوته. وهناك بعض المفسرين مثل بيكس الذي ألف تفسير الكتاب المقدس يقول
بأن عمره عند الهجرة الأولى كان 40 عاما. जो पहली हिजरत थी वो 40 साल की उम्र में हुई थी। लेकिन कुरान का बयान मैं जब बताऊंगा, ولكني سأقدم لكم بيان القرآن الكريم في هذا الصدد، وهو سيصحح هذا القول. إن بيان القرآن الكريم مكتمل تماما، حيث يمكن استنباط الأعمار كلها. عندما أتطرق إلى هذا الموضوع سأشرح لكم كم هو عظيم الشأن هذا الكلام. أما ما يقدره المؤرخون ومفسرو الكتاب المقدس فله جانبان، أي أن عمر موسى كان 25 أو 30 عاما حين حدث حادث الشجار وغادر المملكة. बादशाह की हुकूमत को छोड़ दिया। ये इस लिहाज से भी साबित हो जाता है कि सेठी हो ही नहीं सकता, क्योंकि सेठी के ज़माने में पैदा हो। ويتبين من ذلك أيضا أنه لا يمكن أن يحدث في زمن سيتي قط، إذ لا يمكن أن يولد في زمن سيتي ويبلغ 25 عاما. هذا سيفرضه كل مؤرخ ولن يقبله علماء الآثار المصرية بوجه خاص. उसको भूल जाएं कि ये सेठी के ज़माने में पैदा हुए थे, रामसीसी के ज़माने में पैदा हुए। अब ये गुफ्तगू चलेगी कि क्या दूसरी ब्रैकेट रामसीस के ज़माने में पैदा हुए और فلا يمكن أن يكون قد ولد في زمن السيتي، بل ولد في زمن رامسيس حتما. والأمر الآخر هو هل ولد في زمن رامسيس وعاد في عهد من فتح؟ هذا أمر جدير بالتأمل. وهل ما يقوله القرآن الكريم يطابق ذلك أم لا؟ عندما نتقدم في هذا الموضوع أكثر نتوصل إلى نتيجة أنه عندما وصل موسى عليه السلام إلى مديان أو مدين كان عمره 25 أو 30 عاما تقريبا. وقد قال حموه: إني أعاهدك على أن تتزوج ابنتي، وذلك كان ضروريا لأنه لم يكن لديه ابن ذكر لحماية البنات. يذكر الكتاب المقدس أنه كان له ابن، ولكن القرآن لا يقول ذلك. يقول الكتاب المقدس: إن 7 بنات ذهبن، ولا يذكر الابن في هذا السياق. ثم يذكر الابن فيما بعد، فهذا يعني أن الأبناء إما ولدوا فيما بعد أو لم يكن هناك أبناء أصلا. लेकिन आगे जाकर बेटे ले आती है कहीं से, तो या तो वो बेटे बाद में पैदा हुए हैं और या थे ही नहीं। मगर 7 बेटियां भेजे और बेटा ना हो कोई, तो ये अजीब बात लगती है। या ये कह सकते हैं बहुत ही छोटे होंगे। दोनों सूरतों में हजरत मूसा का उस घर में रहना एक जवान मर्द के तौर पर ولكن إرسال 7 بنات من دون معية ابن يبدو غريبا بعض الشيء، أو يمكن القول بأنهم كانوا صغارا جدا. ففي كلتا الحالتين إن مكوث موسى شابا في البيت لم يكن مناسبا من دون الزواج. هذا ما يقوله القرآن والكتاب المقدس أيضا. كلاهما يتفقان على أن حماه عرض عليه الزواج. يقول الكتاب المقدس بأنه قال بأن تتزوج ابنتي صفورة، ولكن القرآن لا يذكر الاسم، ولكنه يقول بأنها جاءت على استحياء، وإن بيان ذلك ممتع جدا. قالت تلك البنت القوي الأمين. हमारी हिफाजत के लिए उठा था और जिसने हमारी खिदमत की है, वो ना सिर्फ कवि है बल्कि बहुत दयानतदार आदमी मालूम होता है, जिससे कोई खतरा नहीं होगा। أي الرجل الذي قام بحمايتنا وخدمتنا ليس قويا فقط، بل هو أمين أيضا، أي لا خطر، وقد اعتبر أمينا فعلا واعتمد عليه. उसके बाद 10 साल तक मैं तुम्हें फिर इजाजत देता हूँ कि 2 साल। فطلب الكاهن من ابنته أن تناديه، وعقد العهد معه بأنك ستكون ملزما بخدمتي مدة 8 سنوات وترعى أغنام، ولكني سأسمح لك أن تمكث 2 عام آخرين طوعا منه، و10 سنوات هي المدة الأقصى، وبعدها سننفصل. वो ये बताता है कि हजरत मूसा जब पहाड़ वाला वाक़या पेश आया है उस वक्त हजरत मूसा की يتبين ما ذكر في الكتاب المقدس أنه عندما حدث حادث الجبل كان موسى قد بلغ من العمر مدة، حيث إن فرعون الذي هاجر البلاد خوفا منه قد مات. जब हजरत मूसा को नबी बनाया है
तो उससे पहले वो फिरौन मर चुका था। وحين جعل الله تعالى موسى نبيا كان ذلك الفرعون قد مات. अब मैं बाइबल के इस नजरिए को आगे बढ़ाता हूँ। ولكن القرآن الكريم يقدم نظرية مختلفة تماما. أولا أقدم إليكم ما يقوله الكتاب المقدس، وسترون أنه غير قابل للتسليم ما يريد الكتاب المقدس منا أن نقبله. يقول الكتاب المقدس إن موسى بقي هناك وظل يرعى الأغنام 40 عاما تقريبا، وبقي الله ينتظر حدوث شيء ما. وعندما مضت 40 عاما ظهر الله في النار وقال لا خطر عليك الآن لأن فرعون قد مات. وكأن الله تعالى كان عاجزا أمام فرعون وما كان قادرا على إنقاذ موسى منه، لذا انتظر 40 عاما. وكان حموه حسب بيان الكتاب المقدس قويا، بينما يقول أيضا بأن موسى عند وصوله هناك كان حموه شيخا هرما، ومن دعاه كان كاهن. هكذا يمكن أن نضيف 40 عاما أخرى إلى عمره، ولكنه مع ذلك لا يزال يسعى ويعدو. وإذا أضفنا إلى عمره سنين أخرى فلا يزال قابلا للسعي والعدو حسب بيان الكتاب المقدس. ومعنى ذلك أن في بياناته تعارضا واضحا. فمن ناحية يقول بأنه صعد الجبل ورأى نارا ثم ذهب إلى حميه واستأذنه للذهاب فوافق، وأركب موسى زوجته وأولاده على الحمار وعاد. ومن ناحية أخرى يقول الكتاب المقدس بأن موسى ذهب إلى الخارج بعد الهجرة وخيم قرب الجبل، وأتى حموه واسمه يسرون بأهله وأولاده. उनको लेकर आया है और उसने पैगाम दिया और मूसा बाहर निकले और उसको उन्होंने झुककर अदाब। بمعنى أنهم ما كانوا مع موسى عندما جاء إلى هناك للمرة الأولى. فحين جاء بهم حموه أرسل إلى موسى رسالة فخرج إليه وسلم عليه وشكر له، فسلم حموه أهله إليه وقال خذ هذه أمانتك كانت عندنا، ويبقى على قيد الحياة بعد ذلك أيضا مع أنه كان شيخا هرما. وكم سيكون عمره حين ذاك الله به عليم. إن الكتاب المقدس يزيد في عمره باستمرار وهو لا يزال بصحة جيدة وقويا، حيث يأتي بأهل موسى يسلمهم إليه ويعود. هذا ما يقوله الكتاب المقدس. فمن هذا المنطلق يقول الكتاب المقدس بصورة قطعية إن موسى عندما خرج لمواجهة فرعون كان عمره 80 عاما عند العودة. هذا هو समझाया उसको हज़रत मूसा को कि ये कहना और ये कहना और सारी बातें कहते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं फ़िरौन के दिल को सख्त करूंगा अपने निशान في الخروج إن الله قال لموسى أنت تتكلم بكل ما أمر، لكني أقسي قلب فرعون وأكثر آياتي وعجائبي في أرض مصر، ولا يسمع لكما فرعون حتى أجعل يدي على مصر فأخرج أجنادي شعبي بني إسرائيل من أرض مصر بأحكام عظيمة، فيعرف المصريون أني أنا الرب حينما أمد يدي على مصر وأخرج بني إسرائيل من بينهم. ففعل موسى وهارون كما أمرهم الرب هكذا فعلا. وكان موسى ابن 80 سنة وهارون ابن 83 سنة حين كلم فرعون. كما يقول أحد التفاسير أيضا بأنه بقي في مدين إلى حين بلغ عمره 80 عاما. لن أقرأ عليكم الآن المقتبسات كلها ولكنها ستنشر فيما بعد، ولكن من القطعي أن الله تعالى يبين سببين للتأخير ولماذا أرسل موسى بعد هذه المدة الطويلة. एक वजह यह है कि
अल्लाह ताला को पूरी तरह अभी इसराइल के हाल की इत्तला नहीं हुई थी। أحد السببين هو أن الله ما كان يعرف إلى ذلك الحين حالة بني إسرائيل بوضوح، حاشا لله. तब बाइबल कहती है कि अल्लाह ने कहा ثم عندما وصلت استغاثتهم إلى السماء وعلم الله بحالهم عندئذ قال تعالى حسب قول الكتاب المقدس: يا أسفا إنهم يتحملون مظالم شديدة وقد سمعت الآن شكواهم في الأخير وقررت أن تذهب الآن وتنقذهم، ولكن انظروا إلى قوة الله وقدرته، فحين يقول موسى بأنني قد أخطأت في حقهم كثيرا أو ما شابه ذلك فيقول الله تعالى. दो वजह से इंतजार कर रहा था मूसा के बुढ़ा होने का। अव्वल ये कि खुदा لا تقلق فإن فرعون قد مات فلا حاجة لأن تخشاه، فكأن الله كان ينتظر ليصبح موسى شيخا هرما لسببين: أولا لأن الأخبار ما كانت تصل إلى الله كما يجب والعياذ بالله، وعندما وصلت استغاثتهم إلى العرش بشكل جيد وعلم الله بالأمر جيدا عندها أخذ قرارا. ولكن فرعون مصر كان العائق في سبيل أخذ القرار، لأن الله تعالى قبل عذر موسى بأنه كان هناك خطر حقيقي. وأما الآن فقد مات فرعون وزال الخطر، لذا يمكنك أن تذهب الآن. فلو قبلنا هذه القصة لاضطررنا إلى القبول أن سيتي كان حيا إلى ذلك الوقت، ولا بد أن يكون قد ولد موسى في زمن رعمسيس الثاني. ولكن في هذه الحالة يجب أن يكون الحادث المذكور قد حدث بعد ولادة موسى ب67 عاما. وإذا حدث ذلك بعد ولادته ب67 عاما ثم حين أخبره الله تعالى أن فرعون قد مات فيمكنك أن ترجع، كم يمكن أن يكون عمر موسى؟ لا شك أنه سيكون 67 عاما. لقد حكم رعمسيس 67 عاما حسب الكتاب المقدس والمحققين الذين أجروا تحقيقاتهم فيه. والنظرية الأخرى هي أنه إن لم يولد في زمن السيتي فلا بد أن يكون قد ولد في زمن رعمسيس، ولا بد من قبول قول المؤرخين والمحققين أنه ولد في بداية عهده، أي حين لم يمض على حكمه إلا عام واحد. إذن كان عمر موسى عليه السلام عندئذ 66 أو 67 عاما. 66 या ज़्यादा से ज़्यादा 67 साल थी। समझ गए؟ وفي ذلك الوقت أخبره الله أنه لا خطر عليك الآن فيمكنك أن تعود الآن. ولكن لماذا لم يرجع حين ذاك وظل ينتظر إلى أن بلغ 80 عاما؟ فأن لنا أن نقبل بيان الكتاب المقدس. إن الحقيقة عن رقم 88 كما وصلت إليها نتيجة بحثي هي أن مؤلفي الكتاب المقدس مولعون بإضافة الأصفار، فقد غيروا عدد الآلاف إلى مئات الآلاف. أما هنا في حال 88 فلم يضيفوا إلا صفرا واحدا لحسن الحظ. والآن أقدم لكم ما قاله القرآن الكريم مقابل الكتاب المقدس وما أجمله من بيان. यही है ना वो क़सस का मज़मून जो है। हाँ ठीक है ठीक है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब वो उस पस मंज़र को अच्छी तरह ज़हन नशीन कर लें, फिर यहाँ कमेंट्री आपको समझ आएगी, वरना आपको समझ नहीं आनी थी। رسخوا هذا الأمر في الأذهان جيدا، عندها ستفهمون التفسير جيدا، وإلا لما كان لكم أن تفهموه. إذا قد بينت لكم أفكار الباحثين ونظرياتهم أيضا، وقد ذكرت تعارضات الكتاب المقدس أيضا بالإيجاز. والآن انظروا إلى بيان القرآن الكريم، فهو موضوع مكتمل في حد ذاته، وقد ذكر تحت القصص. ومعنى القصص هو التوصل بالبحث في التاريخ إلى الأحداث الحقيقية التي ليست قصصا بل هي حقيقة. بعض المحققين يأخذون هذه الكلمات بصورة القصص، أي جمع القصة أيضا، لأن المصدر قصص يفيد هذا المعنى أيضا في بعض الأحيان. لا أنكر ذلك، ولكن المعنى الأساسي للقصص هو الوصول إلى الحقائق بعد التقصي والتحري. فيقول الله تعالى بأننا نخبركم بحقيقة الحقائق التي تتحررون. فيقول الله تعالى بأننا نخبركم بحقيقة الحقائق التي تتحرونها، والأمور الممتعة التي ستظهر للعيان في هذا الصدد سترون كيف تقدم الموضوع مترابطا وواضحا ولا يمكن الاعتراض عليه.
फल्तक़तहु आलू फ़िरौन लियकून लहुम अदुव्वन व हज़ना, ये पढ़ ली थी मैंने कल। इन्न फ़िरौन व हामान व जुनूदहुमा कानू ख़ातिईन। उसको फ़िरौन फल्तक़तहु आलू फ़िरऔन लियकून लहुम अदुव्वन इन्न फ़िरऔन व हामान व जुनूदहुमा कानू ख़ातिईन। वो उनको पता नहीं था कि क्यों उठाया है। लम यारिफू लिमाज़ा इल्तक़तूहु वलाकिन कान मुक़द्दरन इंद अल्लाह अन यकून ज़ालिकल वलद लहुम अदुव्वन व हज़ना। हज़ना जो है ये बहुत अहम है। कलिमतु हज़न हुना हाम्मतुन जिद्दन। जब तक उस फ़िरौन को जिस ज़माने में ये पैदा हुआ, फसर अदुव्वन हीन हदथ अल-क़िताल। आले फ़िरौन के हुज़न का कोई, ولكنما كان ممكنا أن يكون حزنا ما لم يتأذى منه فرعون الذي ولد في زمنه. إلى ذلك الحين لم يكن حزنا لآل فرعون. فلو قرأنا كلمات القرآن الكريم بعمق فسوف تبرز جوانب التاريخ تلقائيا. لماذا لم يسقط القرآن بعد قوله عدوا؟ ما هو سبب الحزن؟ كان عدوا، ولكن حين هرب العدو واضطر إلى الخروج ألم يكن ذلك كافيا؟ उसके खानदान को जरूर दुख पहुंचना है, और वो दुख तभी मुमकिन है कि वही फ़िरौन जिसके ज़माने में ये बच्चा उठाया जा रहा है उसको ज़क पहुंची हो, और उसी बच्चे के हाथों जिसको उन्होंने बज़ाहिर पनाह दी। كان مقدرا أن يصيب الحزن آل فرعون نفسه الذي في زمنه التقط هذا الولد، وكان هذا الحزن ممكنا إذا تضرر آل فرعون بيد هذا الولد الذين آووا، وهذا هو المراد من عدوا وحزنا. أما فيما يتعلق بتلك المرأة الصالحة فكانت تتوقع على عكس ذلك تماما، فقالت قرة عين لي ولك. ولكن المسكينة لم تعرف ما هو قدر الله، ولكن يتحقق المراد من كلمة لي إذ آمنت فيه، ولكن لم يتحقق المراد من كلمة لك بل يصطدم مع قدر الله. वो ईमान ले आती है, और लक वाली बात पूरी नहीं होती, वहां खुदा की तकदीर उससे टकरा जाती है। ला तक़्तुलू हो, इसका मतलब है जब वो बच्चा दरबार में पहुंच गया है उस वक्त भी फैसला हो रहा था। لا تقتلوه يتبين من ذلك أن الولد وصل بلاط الملك، عندها كان سيؤخذ القرار هل يجب أن يقتل أم لا، ولم ينقذ بمجرد أن التقطته الفتاة، بل عندما وصل الطفل إلى البلاط لابد أن يكون الزعماء الكبار قد اجتمعوا هناك وقالوا ما هذا الذي أتيت به، هو ابن العبرانيين، وأمر الملك بالنسبة إليهم هو أن يقتل أبناؤهم، فهل يسمح له أن يتربى في بيت الملك؟ هذا ما كان البحث يدور حوله. إن آسيا زوج فرعون التي كانت امرأة صالحة وقد مدحها القرآن الكريم كثيرا تدخلت وقالت في أثناء التشاور قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. عسى أن ينفعنا और नत्तखिज़हु वलदन वहुम ला यशुरून। अभी बात शोहरत नहीं पाई, फैली नहीं है, हो सकता है। وإلى ذلك الحين لم ينتشر الكلام في هذا الموضوع بين عامة الناس. يمكن أن نتخذه ولدا من دون أن يعرف الناس ما الذي حدث. من هنا يتبين أنه لم يكن لهذه الزوجة ابن، والأبناء الذين ولدوا بعد ذلك بكثرة كانوا من زوجات أخريات، ولكن إذا ولد لها أيضا ابن فيما بعد فلا يحدث ذلك أي تعارض. فمن الطبيعي أنه إذا كان عمر فرعون 18 عاما عندما تولى العرش ووقع الحادث المتعلق بموسى فليس معقولا أن يكون له عدة أولاد، لذا يمكن أن تكون الابنة هي الأولى من أولاده إذا كان الكتاب المقدس يقول ذلك، غير أن القرآن الكريم لا يذكر الابن أصلا بل يقول آل فرعون، ويقول بأن آل فرعون التقطوه. को दरियाफ्त किया था, आले फिरौन उसको उठा के ले गया था। तो आले फिरौन में कई किस्म की बच्चियां पहले फिरौनों की। فكلمة آل فرعون واسعة جدا بمن فيهم البنات أيضا، إذ كانت عوائل الفراعنة كبيرة جدا في تلك الأيام، فآل فرعون كانوا يتنزهون هناك فرآه بعضهم والتقطوه وأوصله إلى البلاط. حينها استشاروا للحكم فيه هل يقتل أم لا. فقد أنقذ الله تعالى موسى من القتل مرتين،
إذا جرى النقاش في قضيته مرتين، إن تكرار المرتين في قضية موسى ملحوظ بوضوح، إذ يحدث مع حادثة مرة ثم يحدث مرة أخرى، وقد بين الله تعالى هذا الموضوع بكل وضوح وبلاغة عظيمة. لماذا كان يعيد الحديث مرة أخرى؟ وما علاقة المرة الثانية؟ من المعلوم أن في لسان موسى كانت لكنة، فكان يعيد الكلمات أحيانا. क्या है कि हज़रत मूसा के साथ ये दो का मज़मून बड़े दिलचस्प अंदाज में जारी है। कत्ल से उस वक्त खुदा ने बचा लिया और आसिया। فمن الغريب فعلا أن ظاهرة ترافقه بشكل عجيب، فقد أنقذه الله من القتل وكانت آسيا هي السبب وراء ذلك، وإلى ذلك الحين لم يكن لديها أولاد، وإن رزقت بهم بعد ذلك فهذا مستبعد، لأنه لا يبدو ممكنا أن ترزق بالأولاد بهذه السرعة في بداية الفترة. وأصبح فؤاد أم موسى فارغا، موسى की अम्मा का दिल हमने खोल दिया। فيقول الله تعالى: وأصبح فؤاد أم موسى فارغ فشرحنا صدرها إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين। موسى का दिल, मूसा की माँ की बात, इन कादत लतुब्दी बिही, उसको खुदा ताला ने सब्र अता फरमाया। أي وهبها الله تعالى صبرا غير عادي، उसके दिल को फरागत नसीब फरमाई, वरना इतना गम था उस बेटे। وإلا فالحزن على فراق الولد كان كبيرا، ولو ظهر ذلك الحزن وقامت بالصراخ والعويل لما ظهر قدر الله المقدر لعودة الولد إليها، ولصارت ضجة ولضاع التخطيط كله. كادت لتبدي به، كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها. रब्त अता फरमाया लितकूना मिनल मोमिनीन, ताकि उसको और ईमान बढ़े कि हमने जो उससे वादा किया था कि ये बेटा बचेगा, नुकसान से महफूज रहेगा और बड़ा होकर अजीम कारनामे। أي كان ممكنا أن تظهر هذا الحزن، ولكن الله تعالى ربط جأشها لتكون من المؤمنين، أي لتزداد إيمانا بما وعدناها بإنقاذ حياة الولد ومن أي ضرر، وأنه سينجز أعمالا عظيمة عندما يكبر، ولكي يتقوى إيمانها بذلك. وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. هنا بين الله تعالى الحادث الأول ورفع من ذهن القارئ خوف غرق الطفل العائم في اليم. ففي بعض الأحيان يطمئن المرء قبل وقوع الحادث لئلا يحزن، ويخبر بأن كل شيء سيمر بخير، فقال بأنه سيصل إلى البلاط بخير وسيتبنى هناك. والآن يعود الله تعالى إلى ما مر من الأحداث بعد فراقه من الأم، ويقول: وقالت لأخته قصيه. وقد استخدمت هنا كلمة قصيه من مصدر قصص، أي التحري والبحث عنه. فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون، أي كانت تنظر إلى الصندوق وهو عائم في النهر، ولم تشعر أحدا أن لها علاقة مع هذا التابوت، بل ظلت تمشي عن جنب ومن دون إشعار لترى ماذا عسى أن يحدث. وحرمنا عليه المراضع من قبل، और इससे पहले ही हम لقد سبق هذا الذكر بمعنى أننا قلنا لها أن خذيه معك وارضعيه حتى يتعود حليبك ولا يرضع حليب غيرك. فتعود موسى حليبها في غضون بضعة أشهر حتى لم يقبل مرضعا أخرى. يقول الله تعالى بأننا دبرنا ذلك من قبل. और दाई को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थे। ये फिर अल्लाह फरमाते हैं हमने पहले इंतजाम कर लिया था। فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه، فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون. من الممكن أن يكون حادث الرضاعة قد حدث داخل القصر أو خارجه، ولكنني شخصيا أميل إلى أنه كان داخل القصر، وإلا كيف وصلت الأخت إلى القصر؟ أي كيف وصلت فتاة إسرائيلية إلى القصر مباشرة؟ ثم كان الطفل قد التقط من النهر باكيا وصارخا. فأول ما يخطر بالبال في هذه الحالة هو أن أرضعوه أولا، فقالوا
أحضروا مرضعا، وحين حضرنا وحاولنا إرضاعه دفع الحليب بشدة. बड़े गुस्से से उसको धक्का दिया है दूध को। जी आमतौर पर मैंने देखा बच्चे ये किया करते हैं, जो दूध कबूल ना उसको हाथ मार के यूं कर देते हैं। وهذا ما يلاحظ عادة أن الصبي عندما لا يعجبه الحليب يدفعه بشدة متناهية ويرفضه نهائيا. عندها قالت الأخت: ألا أخبركم عن سيدة قد أنجبت حديثا ولكن ولدها ضاع على ما أظن، فليلا نجربها. وهكذا دلتهم على أمها إذ يقول القرآن الكريم: فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلون وستجدون أهل بيت مثله لكم وهم له ناصحون। हम अहले बैत तुम्हें कैसे मिल जाएंगे, ये मशवरा उस वक्त हुआ था। قد تمت هذه الإشارة حينها ولكن لم يعمل بها، ثم ذهبت به إلى البلاط حيث جرى النقاش هل يجب أن يقتل أم لا، وتقرر أنه يجب ألا يقتل. فلماذا لم يكن يشرب الحليب؟ فتذكروا قول الفتاة فقالوا تعالوا نسأله. فيقول الله تعالى: رددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون। हमने इस तरह उसको अपनी माँ की तरफ लौटा दिया। فمن هنا يتبين جليا أنه كانت هناك عادة أن المرضعات كن يرضعن الأولاد، إذ لم يكن أهل البيت يرضعون الأولاد في بيوتهم، بل كانوا يسلمونهم إلى المرضعات. وهذا ما حدث مع السيدة حليمة أيضا، أنها جاءت وأخذت النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيتها. هذا يعني أن هذه العادة كانت سائدة منذ القدم، كما كانت في زمن الفراعنة أيضا. لذا فقد أشارت بأن أهل هذا البيت جيدون، والمراد من يكفلونه هو أنه كان معلوما لديهم أنه إذا تقرر أمر الرضاعة فسينشأ السؤال عن أهل البيت وكيفيتهم، هل هم جيدون أم ماذا؟ فطمأنتهم بأنهم جيدون وسيتربى عندهم تربية جيدة. وهكذا بدأت فترة صغره في حضن أمه وليس في القصر، فكفلته أمه وبدأت تربيته عندها. وعندما بلغ مرحلة الفطام، أي مرحلة يعاد فيها الأطفال إلى أصولهم، فقد أخذ موسى من الأصل الحقيقي ورد إلى الأصل الافتراضي، فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. उसका गम दूर हो जाए, गम न करे और जान ले कि अल्लाह अपने वादे में सच्चा है, जबकि अक्सर लोगों को इसका इल्म नहीं। फलम्मा बलग अशुद्धहु वस्तवा आतैनाहु हुक्मन व इल्मा वकज़ालिक नज़्ज़िल मुहसिनीन। ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. الحديث هنا لا يشير إلى نبوته بل يشير إلى ما قبل حادث القتال، ولكنه في هذه المرحلة كان قد بلغ سن المراهقة، وهذا الأسلوب من البيان يبدو منسجما أكثر مع من كان عمره حينئذ متجاوزا 20 عاما بدلا من 13 أو 14 أو 15 عام. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها، ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان. أي دخل المدينة حين كان الناس نائمين. يقول الكتاب المقدس أنه اطلع على الظروف حين خرج، فيبدو من ذلك أنه كان يتربى في القصر، وأهل القصر ما كانوا يحبون أن يختلط مع قومه، فكان موسى يخرج في الصباح الباكر في حالة الغلس عندما كان الناس نائمين، فكان يتمشى قليلا وينشئ العلاقات مع أهل قومه على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان. يبدو من هذا المشهد أنه كانت هناك إمكانية أكبر لأن يتورط في القتال أو يبطش به. كان الوقت صباحا وكان الناس نياما،
ووجد شخصين يقتتلان، شخصا من قومه وشخصا من قوم آخرين، فنصره موسى من دون أدنى تردد. ولكن الكتاب المقدس يقول بأنه نظر إلى هنا وهناك، ولكن سواء أنظر إلى هنا وهناك أم لا، فالمهم أنه لم يره أحد في ذلك الوقت. هذا من شيعته وهذا من عدوه، فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. أي كان أحدهما من قومه والآخر من قوم العدو، فنصر موسى من كان من قومه ووكز الذي كان من قوم عدوه، فمات بوكزة واحدة. وهذا يعني أن موسى عليه السلام كان قويا، وإن التعبير بلغ أشده ينطبق على موسى عليه السلام بكل دقة، فكان شابا قويا. لذلك ذكرته البنت كما ذكرنا من قبل قائلة بأنه قوي وصحيح على غير العادة وأمين أيضا، فلا حاجة للخوف منه. लेकिन अमीन भी है, उसमें दयानतदारी शराफत है, घबराने की बात नहीं कि कहीं कोई और किस्म का इंसान. فيقول القرآن الكريم بأنه في هذه الحالة وقال هذا من عمل الشيطان، هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. فإلى هذا الوقت كان موسى قد صار صالحا حتى أعطي حكما وعلما، فندم على فعله وقال ما مفاده بأني ما كنت أنوي فعل ذلك، ولكن الشيطان دفعني على ذلك لأنه عدو مضل مبين. قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي، فغفر له إنه هو الغفور الرحيم، أي استغفر ربه فورا. يقول الكتاب المقدس طمره في الرمل، ولا يعلم هل قام بذلك أم تركه بغير الدفن، الله أعلم بذلك. ثم إذا كان قد دفنه فكيف علم الناس بذلك؟ يبدو أنه ترك الجثة بغير دفن وذهب ولم يره أحد، ولكنه مال إلى الاستغفار فاستغفر حتى غفر الله. قال ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. يتبين من هنا بوضوح أن موسى علم بأن هذا الشخص هو المجرم والشرير، وأنه قتل شخصا بريئا خطأ. وعندما خرج في اليوم التالي حدث حادث غريب، وعندما وعد ذلك فأصبح في المدينة خائفا يترقب. والإشارة هنا هي أنه خرج في المدينة وكان خائفا أيضا مما حدث البارحة ويترقب هنا وهناك، وهذا ما حدث في اليوم الثاني. ولكن الكتاب المقدس يذكر أنه حدث في اليوم الأول، فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه، وإذا بالذي دعاه البارحة يستصرخه اليوم أيضا، ويقول أنقذني من هذا إذ كاد يقتلني. पकड़ो पकड़ो में मारा गया। काला लहू मूसा इन्नका लगवियुम मुबीन। मूसा ने कहा मैं पहचान गया हूँ, तू वाज़े तौर पर खुला खुला। قال له موسى إنك لغوي مبين. ولكن كانت مواساة قومه غالبة عليه لدرجة. कल वाला वादा भूल गए जो अल्लाह ताला से किया था। अभी नबी तो नहीं ना बने। فلما أنا أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما نسي ما تعهد به البارحة لله تعالى، مع أنه لم يكن نبيا إلى ذلك الحين، وكان قد علم الحقيقة، وكان قد وعد أيضا بأنه لن ينصر ظالما شريرا في المستقبل فقط، ولكن حب القوم كان غالبا عليه بشدة فأراد أن يبطش به. ولكن يمكن أن نلتمس في ذلك عذرا لموسى بأنه أراد أن يبطش به ليفصل بينهما فقط، وطبعا لا يريد قتله. ففي هذه الحالة نفهم لصالح موسى أنه لم ينقض وعده بل وفى به، إذ أراد التدخل في الموضوع من أجل إنقاذه فقط، علما أنه لم يذكر وكذا هنا.
قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس؟ يبدو من هنا أن موسى ما كان قد تدخل بعد عندما قال ذلك الشخص هذا الكلام، فعلم موسى بأن هذا الشخص الشرير الذي من قومه، وأن هذا الشخص الذي هو غوي شرير في الحقيقة، وكشف سره ويريد أن ينسب خطأه إليه، أي إلى موسى، لأنه هو الذي كان في الخصام. أما ما صدر من موسى فكان من غير قصد، الأمر الذي علمه الناس ولم يعد الموضوع سرا. إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين. فقال بأنك تريد أن تكون جبارا وديكتاتورا وقاسيا وظالما في الأرض ولا تريد الإصلاح. مع موسى هذا الكلام خاف قلبه واهتز بشدة، ويبدو أنه مال إلى الاستغفار ثانية وخاف ولم يرجع إلى البيت. وجاء رجل من أقصى المدينة. المراد من أقصى المدينة هنا هو الجانب الذي كانت تسكنه عوائل الفراعنة الملكية، وفي الجانب الآخر كانت بيوت الفقراء أو أكواخ الأجراء حيث كان يسكن قوم موسى. فقد ذكر أقصى المدينة للإشارة إلى أن شخصا من ذلك الجانب الذي كان مطلعا على الموضوع جاء من هناك ساعيا ونبه موسى عليه السلام فقال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. لم يذكر هنا أنه كان من الإسرائيليين ولم يكن لديه نفوذ في ذلك الجانب. لقد تربى موسى في القصر، فلا بد أن يكون لديه أصدقاء كثيرون في تلك البيئة، وكان في طبيعته جذابا وذا مميزات كثيرة. فقال هذا القادم بأني جئت سعيا لأخبرك بالمؤامرة التي تحاك ضدك، إذ يأتمرون على أن يقتلوك، لذا أنصحك بأن تخرج من هذه المدينة قبل أن يبطشوا بك. ويبدو أن موسى قد طلب من صديق أو من أحد المعارف المعتمد عليهم أن يخبره بما يحدث بعد أن أخبره بمكانه، لذا فقد وصل هذا الشخص مكانا كان موسى مختفيا فيه، وأطلعه على الخبر وعاد مسرعا، فخرج منها خائفا يترقب. فخرج منها خائفا يترقب. तब वो हजरत मूसा वहां से निकले हैं खौफज़दा होकर, أي خرج من هناك مذعورا يترقب هنا وهناك حتى لا يراه أحد. وكان يدعو أيضا قال رب نجني من القوم الظالمين. قال ربي نجني من القوم الظالمين. वलम्मा तवज्जह तिलका मदियना, जब वो मदियन शहर की तरफ. لقد ورد في القرآن مدين، لذا أقرأها مدين دائما، بينما جاء في الكتاب المقدس مدين أو مديان. قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. कि بعید नहीं कि अल्लाह मुझे متوازن درمیانی راہ سواء السبیل. معنى سواء السبيل هو الصراط المستقيم والصراط الأوسط والطريق المعتدل. فسأذهب إلى هناك آملا أن يهديني الله تعالى إلى ذلك الطريق ويدبر لي شيئا. ولما ورد ماء مدين، أي حين وصل الورد الذي تسقى منه الشياه والدواب والأخرى، في ذلك الزمن كانت هناك موارد معينة للقبائل والأقوام، حيث كانت مواشيهم ترعى وتشرب الماء، وما كان يسمح للأقوام الأخرى أن يتدخلوا فيها من دون إذن صاحبها. فكان هذا الينبوع أو البئر الصغير ملكا قوميا حين وصله. وجد عليه أمة من الناس يسقون. فكان هذا الينبوع أو البئر الصغير ملكا قوميا حين وصله، وجد عليه أمة من الناس يسقون، أي كان هناك أناس آخرون أيضا بالإضافة إلى الرعاة وكانوا يسقون مواشيهم.
दो लड़कियों को भी देखा जो इंतजार कर रही थी बारी का। وجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما فسألهما ما قصتكما لماذا أنتما متنحيتان قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير. उस वक्त तक हम पानी नहीं पिला सकते, वह अबूना शेखुन कबीर, और हमारा बाप बहुत बूढ़ा है। यहाँ शेख कबीर की बात आती है जो बाइबल में भी है। إن كون أبيهما شيخا مذكور في الكتاب المقدس أيضا، أي كان قد بلغ سنا متقدمة لدرجة ما كان قادرا على سقي الأغنام ولم يكن لديه ولد مدرك، ما بينته من قبل. شهادته موجودة في القرآن الكريم ولا حاجة إلى الرجوع إلى الكتاب المقدس لأن فيه أقوالا متضاربة، إذ يقول مرة بأنه كان كبير السن جدا ثم يقول بأنه كان قادرا على المشي السريع بعد 40 عاما من ذلك الزمن إذ ذهب مع أهل موسى ليوصلهم إليه، وذلك أيضا بعد الخروج. لقد شوه الناس الأمور بخوضهم في تواريخ الكتاب المقدس، وقد أوقعوا الناس في المتاهات لدرجة أن المفسرين الأحمديين أيضا يواجهون ورطة. دع عنك الآخرين، لأنهم أسسوا الأدلة على بحوث قام بها باحثو أهل الكتاب، ولم يقوموا بالبحوث بأنفسهم، ولم يفكروا في ذلك الوقت، أو لنقل لم يعرفوا حين ذاك أن استنباط هؤلاء المحققين ليس مستمدا من دليل تاريخي وليس من تاريخ مصر الذي اكتشف بعد الحفريات، بل قد شوهوا تاريخ مصر بناء على مقتبسات من الكتاب المقدس. उससे नहीं है, बल्कि बाइबल के जो हवाले हैं उन पर बिना करके इजिप्ट की तारीख को इन्होंने पहले मसमूम किया। والنتائج التي قدموها لا يسع باحث أن يرفضها مهما كان كبيرا وقام بالبحث شخصيا. इजिप्टोलॉजिस्ट है, कोई आम आदमी जो खुद बरह रास्त पहले तहकीक न कर ले उनको रद्द करने का मजाज। ولكن لم يتشجع أحد أن يطالع القرآن الكريم ويصور المشهد أولا ثم يقارنه مع الصورة الممكنة التي تبرز من الكتاب المقدس. ويقارن أيضا مع التفاسير أو الصور التي رسمها علماء الآثار. जो बयान करदा तफासीर हैं या तस्वीरें उन्होंने जो खींची हैं उनसे मौज़ना। لذا أرى أن هذا هو الوقت حين يجب أن نوضح لكم كل هذه الأشياء لتنتهي النزاعات كلها، ولتنتهي ظاهرة أن المفسر الفلاني كتب كذا لذا لابد أن يكون الأمر كذلك، وكتب فلان كذا لذا يجب أن يكون كذلك. وبشرح هذه الأمور سوف تفهمون أن ما كتبه هؤلاء ليس صحيحا قط، لأن القرآن الكريم يخالف قولهم، وأن شهادة القرآن داخلية قوية جدا ولا يمكن أن تكون الأحداث قد حدثت كما يقولون. يقول صاحب التفسير بيكس بأنه عندما عاد كان عمره 80 عاما، ويقول بأنه وصل هناك حين كان عمره 40 عاما ولم يكن قد تزوج بعد، وقام بالخصام هناك حين كان عمره 40 عاما حسب قوله. هذا يبدو غريبا ولكن ليس مستحيلا لدرجة لا يمكننا قبوله، مع أنه يتنافى مع أعراف ذلك الزمن حتما، لأن الناس لا يظلون بغير زواج إلى هذه الفترة الطويلة، بل يتزوجون في عمر 24 أو 25 عاما أو ما يقارب ذلك، ولكن لا يتصور بقاؤه عازبا إلى أكثر من ذلك. إن امتلاكه طبيعة متحمسة وتوارطه في الشجار وذهابه إلى المورد وانتباه إحدى البنات إليه وقولها بأنه شاب قوي وأمين، كل ذلك يوحي بأن كلامه المذكور أعلى غير صحيح. والقرآن الكريم يصدق قول الكتاب المقدس أن والد البنتين كان مسنا جدا لدرجة كان يتعذر عليه الخروج من البيت. يجب أن نفهم
ونذكر جيدا هذا الأمر الهام لأننا سنجري هذه المقارنة لاحقا. فسقى لهم، هنا لم يذكر أي شجار أو تدافع، فيبدو أن الرعاء أيضا ما كانوا أشرارا أو ذوي أخلاق سيئة. أما الفتيات فكن ذوات حياء وعفيفات. يقول القرآن الكريم بعد ذلك بأن تخوفهن مبني على الوهم فقط، ولم يكن هؤلاء الناس مخاصمين. لذا عندما تقدم موسى للسقف لم يتعرض له أحد ولم يتشاجر معه ولم يعارضه، بل تركوه ليسقي. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. يا मेरे रब. ثم دعا موسى هناك: رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ترون أنه عندما يحسن أحد إلى غيره فهو يبحث عن طرق لإعادة الإحسان إليه. فظل موسى يدعو الله تعالى في الطريق، وكان متوكلا على الله تعالى، وكان يعرف أن الله تعالى لن يضيعه وسيفتح له المجال من عنده، وينتهي دعاه على رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. أي كل ما أحتاج إليه سأسأل الله تعالى ولن أسأل غيره، لأن ثقتي هي به وحده، ولا أدري ما هو خير لي وما هو شر لي، لذا إني حاضر على عتباتك فأعطني ما هو خير لي في نظرك. إني لما أنزلت إلي من خير فقير، أي كل ما أعطيتني من الخير والبركة فإني فقير ومحتاج إليه. إنني أرى أن هذه هي نقطة تحول في حياة موسى عليه السلام، وقد حل هذا الدعاء جميع القضايا والمعضلات، إذ قد هيأ الله تعالى له ملاذا وعائلة نبيلة ومحترمة، ورزقه زوجة صالحة وحياة محترمة، وأكرمه بالنبوة. ولأنه ترك كل شيء على الله تعالى قال تعالى: إذن سأعطيك كل شيء، وستبدأ نعمي من هنا وتتم على النبوة. فقال: سأجيب كل أدعيتك وأكرمك بمقام النبوة. وهذه نتيجة استجابة الدعاء، أي تظهر الاستجابة للعيان من قبل. فما إن جلس بعد هذا الدعاء حتى جاءته إحداهما تمشي على استحياء. كانت البنت طيبة النفس نبيلة الأصل، ومن هنا استنتجت أن الفتاتين لم تجلسا بعيدا بسبب الخوف، بل بسبب الحياء، ولم تقتحما في الازدحام. فجاءته الفتاة وقالت: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. يتبين من هنا أن موسى لم يطلب الأجر بنفسه، بل حدث كل ذلك نتيجة الدعاء فقط. عندما تلقى هذه الرسالة استعد للذهاب، فلما جاءه وقص عليه القصص، عندما وصل إلى حميه سرد له القصة كلها وما مر معه من أحداث، وذكر له أيضا من أين أتى مشيا وما الذي جرى له. يتبين من هنا أن اللغة المحكية في مصر كانت تحكى في هذا المكان أيضا، أو يتضح على الأقل أن العبرية التي كانت لغة بني إسرائيل كانت رائجة هناك أيضا، وكانت دائرتها واسعة. فسرد له موسى القصة من دون حاجة إلى مترجم. قال: لا تخف، نجوت من القوم الظالمين. مدينة مدين ما كانت في متناول المصريين إلى ذلك الوقت، فطمأن وقال: لقد وصلت إلى مكان آمن فلا حاجة للخوف الآن، فقد نجوت من القوم الظالمين. انظروا الآن ماذا كان موسى عليه السلام يدعو في أثناء السفر. كان يدعو: رب نجني من القوم الظالمين. كذلك هناك مضامين كثيرة مترابطة مع بعض. الكلمات المذكورة قبل قليل تذكر باستجابة دعائه، إذ أخرج الله تعالى الكلمات نفسها من لسان شعيب، أي نجوت من القوم الظالمين.
علما أن هذا الشخص ليس النبي شعيب، ولكن يذكر أن اسمه أيضا كان شعيبا وكان راهبا في هذه المنطقة. لم يعرف شعيب إلى ذلك ولم يخبر موسى أيضا من هو. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين، إذ لا بد من هاتين الصفتين أي القوي والأمين. لقد قيل أمين بوجه خاص لأن رأيها عن موسى كان حسنا، ولم تتطرق إلى ذهنها فكرة غير مناسبة. كان من الممكن أن يتطرق إلى قلب أبيها خوف بأنه شاب لو استأجرته وبقي في البيت فقد يشكل ذلك خطرا على البنات. हज़रत मूसा के मुतालिक अच्छी राय तो थी, मगर कोई गलत ख्याल दिल में पैदा नहीं हुआ था। बाप को ये खतरा। فقالت البنت لا تقلق، فقد رأيته عن كثب وأرى أنه لا خطر علينا قط، فهو قوي وأمين أيضا في الوقت نفسه. انظروا كم هو لطيف هذا الأسلوب للبيان الذي يبين الله تعالى به. ولو قرأتم هذه القصة كما وردت في الكتاب المقدس فسترون أنه لا مجال للمقارنة بين البيانين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي، عندئذ خطر بباله أنه سيستأجره بعد النكاح وليس قبله. نرى في مجتمعاتنا أن بعض الناس لا ينتبهون بعض الأحيان إلى مثل هذه الأمور، فيقولون هذا الشاب الذي يتربى في بيتنا هو كابننا فلا بأس في ذلك، فيتكاسلون في مراعاة الحجاب وأمور ضرورية أخرى أيضا، فتخرج نتائج سيئة حين يسمحون للقادمين بأن يدخلوا بيوتهم من دون وازع ورادع ويقولون لا بأس هو كابننا، فيأتي أحد ويحدث كارثة. وبعض الناس لا يحتاطون بالصاد الأغيار أيضا مثل المسيحيين والسيخ، فيسمحون لشاب من عائلتهم بالدخول إلى بيتهم زاعمين أنه مثل ابنهم، ولكنه يأتي ويدمر كرامة البنت. إنهم لا يتعلمون الدرس من القرآن الكريم، فلا يقرؤون ولا يتلقون الدرس منه. في الأيام السحيقة حين لم تكن هناك إجراءات احتياطية مثل الحجاب وما إلى ذلك مثل ما هي موجودة الآن، وفي ذلك الزمن قال رجل صالح كان كاهنا من أهل الله بأنني سأستأجرك ولكن بعد الزواج وليس قبله، إذ ليس مناسبا أن يمكث في البيت شاب بغير زواج. فيقول القرآن الكريم بأنه وضع شرطا في الوقت نفسه وقال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج. طلب منه الخدمة لأنه كان شخصا هرما كما قال القرآن الكريم، ويعترف بذلك الكتاب المقدس أيضا. وكان في باله بأنه لا يدرى هل سأعيش إلى 8 أو إلى 10 سنين أم لا، لذا ليس مناسبا أن ألزمه أكثر من هذه الفترة، ولكن وضع شرط الخدمة إلى 8 أعوام على الأقل للزواج. وقال إذا أحببت وبقيت على قيد الحياة فلك أن تكمل 10 أعوام إن شئت. ولكن شعيب لم يتجاوز 10 سنوات وقال فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك. وفي هذه المدة أيضا لا أريد أن أثقل عليك أكثر من اللازم بما لا تستطيع احتماله، ستجدني إن شاء الله من الصالحين، أي أنا إنسان خلوق لن أثقل عليك وسأعاملك معاملة حسنة. قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. قال موسى اتفقنا على ذلك وتعاهدنا عليه، أي من هاتين المدتين أتممتها لن يكون علي حرج، فإن أردت تركت الخدمة بعد 8 سنين أو أكملت 10 سنين، والله على ما نقول وكيل. انظروا الفرق بين كلام الاثنين، فهناك رجل صالح والآخر سيكون نبيا في المستقبل. فيقول الرجل الصالح أنا رجل صالح يمكنك أن تثق بكوني صالحا، والآخر أيضا موسى عليه السلام يقول والله على ما نقول وكيل، أي سأثبت على قولي ولن أخلفه، فترون أمارات النبوة واضحة فيه منذ البداية.
فقد قال حكما وعلما مسبقا، والأمارات توحي بأنه سيكون رجلا عظيما في المستقبل يقول إني أتوكل على الله والله على ما نقول وكيل، أي الله شهيد على ما أقول وإن نيتي صالحة اليوم، ولو تطرق إليها الفساد فيما بعد فالله شاهد ووكيل علينا دائما. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله، أي عندما أتم موسى مدة الخدمة أي 8 سنوات، أخذ أهله معه وسار معهم من هناك، ولكنه لم يذهب إلى مصر، فالقول بذلك فكرة خاطئة تماما، بل هو ودع حماه وانطلق ليبني بيته الخاص به. فقد خرج حين ذاك من مصر بأمر من الله، والآن أيضا خرج بأمر من الله، ولكنه ما زال خائفا إلى هذا الوقت. فيتبين من ذلك أن هذا الحادث كان بعد رعي الأغنام، لأن الإنسان لا يرافق أهله عند رعي الأغنام. فعندما انتهت فترة الخدمة استأذن فورا وقال حسنا الآن يجب أن أغادر، فقد أصبحت مسؤولا، لذا لابد أن أبني بيتي منفصلا. وبذلك انطلق من هناك، وكان يسافر إلى جهة ما إذ رأى شيئا يشبه نارا على الجبل، آنس من جانب الطور نارا. لقد ورد هنا آنس بدلا من رأى، أي أحس بشيء وكأنه نار، يبدو أن ذلك المقام كان بعيدا منه. قال لأهله انتظروا هنا إذ قد رأيت نارا، ولأن تلك النار كانت نورا من الله لذا ما كان قادرا على أن يراها جيدا، بل كان يتراءى له شيء يشبه النار أو الضوء. इसलिए उसको आग पूरी तरह नहीं देख रहे, बल्कि आग जैसी कोई चीज उनको दिखाई दी है, रोशनी सी दिखाई दी है। قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا। قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا، يستنتج من آنس معنى الرؤيا أيضا، وأرى أن المعنى الأقرب والأنسب هنا هو كأنني أشعر أن هناك شيئا من هذا القبيل، لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار. يبدو أنه لم يكن على مقربة من النار حين ذاك، كان صفر اليدين، وكان قد خرج من البيت هكذا من دون أن يعرف إلى أين يتوجه ويذهب، وليس معه زاد كاف أيضا. عندها قال لعل هناك أناسا جالسين قرب النار فأتشاور معهم أو أجد من عندهم خبرا أين يجب أن أذهب. वहाँ मैं मशवरा करूँ कोई खबर मुझे मिले कि कहाँ जाना मुनासिब होगा मेरा, وفي أي منطقة يجب أن أسكن وأقيم ليكون في ذلك خير لي، وإلا يمكنني أن أجلب من هناك جذوة لتفيدنا، أي نشعل بها نارا ونصطليها لينقضي الليل بسهولة. كان الوقت ليلا، وإراءة الجذوة تكون في الليل، والجملة لعلكم تصطلون تبين بصراحة أن السفر كان قد انتهى، وكان موسى قد نزل في مكان حين حدث هذا. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن، जब वो वहाँ पहुँचा है तो वादिल ऐमन जो मुबारक वादी थी, या दाईं तरफ भी कहते हैं ऐमन को, उसके एक किनारे से فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن، إذن فقد وصل إلى الوادي المبارك. من معاني الأيمن هو الجانب الأيمن، فرأى من جانب بقعة مباركة وهي بقعة نور. يقول رأيت شيئا كالهيولة وكأنها دائرة في الجو، ويسميها الله تعالى بقعة مباركة من الشجرة. هذا لا يعني أنه رأى الشجرة مشتعلة، بل رأى نورا من جزء مبارك من الشجرة، وقد سمع صوتا أي نودي من شاطئ مبارك हिस्से से वो रोशनी दिखाई दे रही थी। क्या आवाज आई है? नूदी या मिन शातिल, पुकारा गया है, बुलाया गया है। या मूसा इन्नी अनल्लाहु रब्बुल आलमीन, أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. ولكن الكتاب المقدس يقول بأن الملاك هو الذي تكلم، ثم ينسب الكلام إلى الله تعالى بعد ذلك.
يقول الله تعالى بأنه كان صوت الله تعالى، ولكن موسى شعر وكأنه صادر من البقعة المباركة الكائنة جانب الشجرة، وكانت البقعة لامعة جدا. وقد عرف الله نفسه بالقول رب العالمين، بينما يقول الكتاب المقدس بأن هذا النقاش ظل جاريا بين الله وموسى إلى الأخير، بأنك ترسلني إلى فرعون، ولكن ماذا سأقول له؟ ومن أرسلني؟ أخبرني بذلك على الأقل. ولكن الله لم يخبره باسم المرسل، بل يقول قل له بأنه هو أرسلني، أي قل لفرعون أن هو أرسلني إليك. إن كلمة يهوه هي التي أثارت مشكلة أخرى في الكتاب المقدس. يعود الضمير هو إلى الله تعالى بدلا من الاعتراف بصورة واضحة بأن الله تعالى هو الذي أرسلني. إن قراءة الجزء المعني من الكتاب المقدس تثير الضحك في الحقيقة، على أن موسى يسأل الله تعالى أن يخبره، علما أنه لا يستخدم كلمة الله في أثناء الحوار معه، فيقول ما دمت سأبلغ الرسالة، ولكن باسم من سأبلغها؟ ولكن الله لا يجيب عن هذا السؤال ولا يقول شيئا ولا يخبر باسم صاحب الرسالة التي ستوجه إلى فرعون، بل يقول قل له هو الذي أرسلني إليك. ولكن ما أدرى فرعون من هو ذلك المرسل. ولكن انظروا كم هو جميل كلام القرآن الكريم، إذ يعرف نفسه منذ البداية ويقول أنا الله رب العالمين، أي أنا رب العالمين أخاطبك أن ألق عصاك، أي أن أمري الأول، أي أن أمري الأول لك هو أن ألق عصاك. अपना सोटा फेंक दे। फलम्मा राहा तहतज़्ज़ु कान्नहा जान्नु वल्ला मुदबिरम वल्लम युअक़िब। فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب، أي أن العصا تحولت إلى حية فور إلقائها. ففز موسى بسرعة هائلة من دون أن يلتفت إلى الوراء، فناداه الله من الخلف وقال يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. ये अजीब आवाज है, मैं रब्बुल आलमीन उसे छोटा फेंक दी, उसको सांप बुला दिया, मैं तो मारा गया। अल्लाह ताला ने पीछे से आवाज दी है या मूसा अक़बिल वला तख़फ إنك من الآمنين، أي عد يا موسى وتعالى إلي من دون خوف أو وجل فلن يضرك شيء. أي طمأنه الله تعالى بهذا القول، ثم أراه معجزة أخرى، أسلك يدك في جيبك. يمكن أن يستنبط من الجيب أكثر من معنى، ويمكن أن تكون الإشارة هنا إلى أكثر من مكان في اللباس، مثل الجيب الأمامي والجانبي أيضا. أيضمم يدك إلى جسدك حتى تلمس الجسد، تخرج بيضاء من غير سوء، أي عندما تخرجها ستكون بيضاء وضاءة من دون أن يتراءى فيها أثر للمرض. بينما يقول الكتاب المقدس بأنها كانت مصابة بما يشبه البرص. انظروا الآن الفرق الهائل بين بيان الكتاب المقدس وبيان القرآن الكريم. فحسب الكتاب المقدس يقدم الله تعالى نبيه كالمبروس، بينما الآية هي تلك اليد التي تلمع بكل عظمة وشوكة. فقال تعالى في القرآن بأن فيها البياض الذي سيلمع فيها كالنور من دون أن يكون فيها أي أثر للمرض. ففي هذه الحالة رأى موسى يده. وضمم إليك جناحك من الرهب فذانك बुरहानान मिन रब्बिका इला फिरौन व मलइही। फिर इसे अपनी तरफ वापस وضمم إليك جناحك من الرهب فذانك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه، أي ثم جذبها إليك من الرهب. فكلما كلم الله موسى كان الكلام لطيفا جدا. كان كلام الله تعالى معه مبنيا على بعض المداعبة والحب أيضا دائما. من الرهب أي يبدو أنك جبان لذا قد ذعرت.
أي كما خفت العصا عندما تضمم جناحك إليك خائفا ما الذي يمكن أن يحدث عندئذ؟ ستعود اليد إلى حالتها الأولى والأصلية. إذن إن القول من الرهب كلام جميل جدا، ولقد وجه هذا الكلام إلى موسى عليه السلام نظرا إلى ظروفه. فذلك برهانان من ربك، أي هذان برهانان لك وإلى فرعون وقومه وزعماء القوم. दो तेरे रब की तरफ से निशान हैं फिरौन की तरफ और उसकी कौम की तरफ, उसके सरदारों की तरफ। इन्नहुम कानू कौमुन फासिकीन, वो यकीनन बहुत ही फासिक लोग हैं। इन्नहुम कानू कौमुन फासिकीन। कहते हैं ज़्यादा हो गया है, बाकी इंशाल्लाह कल। هنا قال سيدنا أمير المؤمنين: لقد أخبرت الآن بأن الوقت المحدد للدرس قد انتهى، وسنواصل الحديث غدا بإذن الله. إن مدير المحطة السيد جاسوال لا يصر على إنهاء الدرس من تلقاء نفسه، بل يتذكر ما قلته بأن إطالة الدرس أكثر من هذا الوقت ليس مناسب، لأن وقت الإفطار في بلاد أخرى قد حان، وإذا أطلنا الدرس أكثر فذلك ليس مناسبا. لذا وهو يخبرني بذلك حسب ما قلت له، وإلا كان بالإمكان أن نجلس لفترة أطول. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان